زول علي يوسف علي يوسف تقوبعين. شحال عمرك علي يوسف علي دورة؟ كثيرة 64 64. الله يبارك. سيدنا من تحكي قصتني بلي فيس دو الشاهد نسيت سويتو كلينك جالا تساوي واحد 24 عاشور. ايوا خاطر الله يبارك. خدمة سبور، خدمة انا في لي ماراطون، خدمة كلش. طري بيان. فرصة تسمى تيغاردي بيان تا فورم. سيدنا لا كونفيرونس اللي بغيت لي درواز tu nous as raconté un témoignage vraiment poignant. إضرايك en 76. 76 le 3 août 76. زيك كنكون ذاكية تنطاكين واكنون نسلك باللي لون كرا براش ذي ثقوبعين كتبان ستمازيغت ومن بعد بوينتنا الحبس هاتا شو نسن هذايا غير نزرع اش يضرن لو 3 اوت 76 le 3 août ماشي ايه اش يضرن عليه اش يضرن لوكلي لوكلي نايد لا سيتي لاسوسياسيون لي جون اسمها ستيريا وسام كاين اسوسياسيون لا كولتور دونك نخدم التياتر نخدم الشعر نخدم وكلي سينا باي الوقت فعلا زرب تبعنا انا تبعنا انا دينا نروح في القهوه غير تبع نروح في غير تبعنا اكسيتيرا سنانا باي كنت نورا ولا في كانوا مكان في خميس نسال ثقوب عيني كاين كاين خميس نسال ما نشرح في زول شويه ورا الكورا ديال ولا ليبرتي ولا راسيزم ولا مزيان ستفينا لا نعطيها واش انا كي نورا ما عنديش ظن شونس كويا ولا شويه ولكن يمخيو ذاكي كيس ليبرتي خاطر زرع تسمع وسالا في اللي يقوم سدايو كل ما شو الراسيزم خاطر زرع باللي توحقر بك توحقر اكسيتيرا سيدي رادي باري وريخ يعني وريخ اكل العالم شي كي كان وريخ ما كاش سينا باري يبغي الاخبار ناس اصحاب حبيب ناس الحكومه تنادي في لنا ما شو الخدمه لا ريني بوغيران الناس اللي فيها انا تحوس الجماعه بوغيران الناس ثلاثه اغلب خطر واستهدي الوقت في ديال الزراره ماشي باش مثوله السياره داو مليح الناس دايما كاين النروج انت فاهم مليح خاطر الزراره تسمى الزراره توعر في السوايع 12 ناس انا بغيت نروح وسالني المالي كي تروحوا للصحراء بريستاور تاع السنه تمورنا دوك واش فيها الله شو بري انا شني لا كي راقبته لا كي روي لا بار بيسكين كنت فغال ولا كل هالوجه ناسي نروح بريزونتي اجي ضاربين ديجا شمن دارو خام ديجا شمن دارو خامي وحوسنا كلنا حوسنا كلش ما العسكر نزيد طرح حوس بوينوك كي ساعات كتابي تفرا في كنت دوك شمن دارو خام كاع ايماجين ما تسمى في الشاهد ما مزيد ظن هذا اتسلو راك كاينه في العشرة يعني وين تجي تسمى ضوار سينا باي ناسي اسكو ترويلا وباش نروح حتى نبرزونتي ذاك يقدر ابنا غبر ديجا بوفريد راه كاتب داخل بول ذاك داخل لندن فيها راه كاتب ديجا مقبل تاع العقار ذاك انت حق السدينه تاع المدود تصعد حمو انا قال ذاك اللي ترى كرامه شو هاتسا وزمان 12 الى خاص تصلوا فاع ومشي كنا ضريت ديال السياقي زرنا امثال لا في شهور زرنا الطري ديفلوبت سيكيل ذات الكرويه يضرب الصالتي والثابات فينا ما شو خسر يعني عندك هذا الطورتيو انت باش يخدم لك يقبل اذا هو كيصالك اللي مثلا تكشف فكاكي يلقى اذا هو كاكي قريب القاع
كيف برا الحفظ طاف ادي كل كثير ميسلك طروا هذه فيد هذا البلاصي وايد ادي لما لو في حوايج ما شو يندا كي ما شو يمكن كيف اللي نايدا فيه ونبعبوح العسل بوح العسل ما كاين شري باكو تسين غير ما بقى شي سنه قراص دوك المقال في السن تيري مقال يدينا الله يكسم هي تخرج طاك وتسين غير كود ثلاثه مسن قاعد يحجز مع شو سنات يخدمك كي تزنزو خاطر نشوفوا سنه مزمه انا انت ماشي الشارع زاد كيفني ابغي ضربي بزاف اكسبلوزي كي في القدا كي تسمى يكذب تسمى غادي ندير العمل في قلبنا كي هكا رويا ابرو الحوار زعما هاد الحوار خاطر يضلوا الزيما شو ازكي نعطيه لا ميم شوز سلازكينا ولا ميم شوز لو كنت هضموا لكن اليوم عاشور يرجع 14 زر ولا 10 يعمل فينا عاشور اللي هنا كظرنا هاد الخساره كي دونك هنا في جورين دايما لي طولك سوا مورال لا فيزيك توجور المي ل 11 اوت نبدا تصطدم بس كتفهم يمكن ما ساو الدنيا هي إما الفا ثورة نداو ثورة ذكير خاطر إما ذكير ذكير وتا مشى أكيد ساحكي لكن ناس خاطر كذا ساخا من جديد وجهنا خام جديد لكن بوجهنا برنا نتخطى أمشي كذا حالة مثل الصباح تروح انت بري سلاس من هضر بيسوي لنا البليده جابوا كوموندون ياخذ معك لكن كان جوج كده نزل على نضرب فيها الشعب تك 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 تصاح جوج كده نصطاد بينا عبر داخل بينا في زندرو فيها بمنوط اكستيرا فيها ارمدا في الباشنيل وريشو فرز عاش وصغير نتا عند اللحم ارمي ديراني الحق ارفو ثواب يضرب لي دبويو كي يبدا يشطح كي تفات الله شنو ضرب لي هذا وسافر سين كمل الدار تاع هذا البليد في 6 الصباح الذي بليد ابري هنا ابري هذا سميت خاطر سميت تسمى الميليتير ولا كي السيفيليتي خدمنا غادينا انا في ابري الباركير شنو خدمه كذا شنو خدمه شو ابري كانت فيها الحبس تدير يمكن الدوسي ما كتلقى بخرى أين نخدم هذه لا يمكن عشان نمشي دوالة تسمى نكون كل إلا نديرنا تسمى جريمون امبورطون نحارب مثلا فارج حبس ديريكت نسا قلت هذه الفيرما تلاوثات كحلا كازيرو ديالنا قلت مقبله فارج اسمس الفيرما نسالنا انا ثلاث يونيات انا يبوي بيننا اليوم في الصال الساعة 10 واحد 400 سولدا ماشي لا سولدا كان سي تندير سما في لاباروا والميليتير لكن يبون يسن شراء داخل سميت داخل الصال اللي محبس ابغى تسقع كي دار حوايج كي دار في نورمال ابري يبويان البري الباطل لا يا فاطمه كملنا كنمشي بري ماشي متحوس في اللاش اجت كذا روح اي داش من ناظر الباطل داش نزرع يعني ما ادريش ما نبغاش نحكوا ما ادريش ايش روح ابرس سنيت انا تيري ميليتير تسمى واتوني ومحبوس ولا شي السيول ولا شي لي رونجيس ولا شي الخيوط اكسيتيرا ابريك شما نطلع 100 400 سي دي ميليتير سوفاج مفكرين داك كي كان القاعه تاع فرصه ديف زيد شو ابرون فيها وليدي خاص شوف تحكوا
سينا ابري شطحتي يسد يونا الكوموند هذا شوف والشخص بلا سنذكر بلي ليرو ديال ناشو وزاشو يقدر ناشو يروح بعدين باش اش بدي يخدم ما كان بدي فادي اش نخدم داك الشيء استعرف إلا كنت تسبيل الميليتير يا السيفيل زاونا ذا قبايلي إلا كشو تشوي دبونا هكذا نعساو ديكونا تي بويني ديكونا تاع في زيوزو أبرد دونك راسي ولا هي صوفي إتي ثاني دينا لاصال أبري ناس تسبيت أتوما لقد راسيونيل هذا تصح بس بشكل بشكل وحشيت بشكل وحشيت سي أبازك أنا أبري بوينا نغار ثلاثة بوفاري أبري نفا دي ماروكان نفا روميين ديالنا يحبس الدلوع 15 و 20 وكل ولا شحال يريد يساعد جمال ديالنا الزوار هذا كاين الحبس فرحات الزوار هذا كاين الميش مع الحبس بوفاري لا طلع لسا تمشطح في لايوث لاين فينا سبيسيالمون بغينا نهضر على ارض نيكس باري باش لي اخمن في سن ديالنا الكل خاطر لي سيفيل بزاف 21 تكسوم تيفكي انسان تكسوم فامي فكي كنت شبحات بالكل وقال لي الحلول ايا الحلول علاش سيماني انا زبر الصغر كيفوت جد صبر اكيد كان خاطر لو كنت تصلك لي تروف لك دايوري ولا ابرايا مثلا في حال ما نعرف سيدي بون طروا ما وشو يزران انداليا طروا ابري يبوس كان من 9000 لا فيزيت ابرو ما اول السنه فريق انتماس زعت تسمع تنطط تدع 12 ورفع يرسل ولا 12 وزميلك كيداس تدير وزميلك يعني وعا ابري انا زي نسات تسمع الى ونجاروي دنا يصير اسم لاباشي ما بري تنسى وي ارمد البي اكس خلصها فاسيليتي يقفزون هذا الغاز العالي يقفز ماشي الطريق يتساوي تزيد كل سنه لا تدير السركه تجي الحراش مثلا برج بيجات بليد ماشي تبدا شحال يثوث طابو ما بري يزيد السيدي ولي الناس وطفوا بوفاري بدا دي برواكي في كيسين حبوسه كاين على ليبوك كون الحبس يا كون ويا كون اضغبينا طريق كي ما اضغبينا طريق وشويه زران وزمي ضرب الدار اسمه يتدار 12 انتردي كنت يمضي بلا كيف اللي 12 توحش نبدا يقول لي بس انا واش مشى بثوله سينا بري 12 واحد كي نتسع لا فيزيت ابرو مانويا وين دسني كوريا نتسع لا فيزيت تاعو مصر هذا وسعه وسعه ولا شو كان على وسعه يخدم معاك كي بري سيفانيت ديال المناطق كلشي ما نعرفش لو كنت انا ساعه 5 مينوت كاين ساعه 5 مينوت تسمع ضرب ولا هكا جاب ابا ولا غير هكا كيما عزيز صرنا هذا الشكر ما تسمع واصل شي طفل وكاس نقصه ابا هناك الساعه 5 مينوت وتعرف الصعرف ابا سقر ولا الميليتير وين تنقول حتى سيدينا تدرك الله شي ناس ودي كنوزو نزق بعيد والسنه تعرف ولا سيطار مثل ناس جاين كاين غير شويه ولا شو سنه ناس ما كذب هذه ولا يسند دوك كي اول طرف السنه تاع ابروي سكوت هكا الحصون شنو اذا ولكن كاين تسمى نكد الحو ضافو كنت 5 مينوت ضرب بس الناس خلاص هذا بالي كبر بياخذ أبرد في ذاكي نقول ذاكي كيف أبرد ذاكي أبرد ساكن كنت ساكن زرا قوم لك سافر زرا حتى ما بري أبرد تدير أبرد واحد صغير هذه مثلا فقط دير الحبس واحد صغير وخدمة معاش دايما تكميجا من ميت سنة حنا بري سرح لي المادة نوفمبر
إذا قد نسمح بلي قبل كاوين افون لو 3 بيتحدث عن 3 اوت وقبل المواد لي بوزور دو بومب ني فوالا لافير ني لو مود فيفري فيفري 76 ديجا ديجا عوسنوك داوا ابري تحوسن لي كومبليس كل جا لكن مسكي داخل دار الزون شتيني ملي تكتبوا الناس تمازيغ امشي زران لا كيستيون اللي بوزيها لي اني كي باب الخبر الجدرانيين اورك تكتب تمازيغ ماشي ما باريف بوفريت ثبات مليح واش وين لنا واش تسوادي دونك كاين وزن دي صور الاخبار سنه الى يوم تايب في الساعه فاضي تسمى نتا دلعاب ايماج مليح مثلا الدوجه دونك يعوسوك يعوسوك يعني القاعه ان شاء الله تهضر مسكين السيناء داير السمح غاس نقولوا السمح غاس تسمى انا نقول قوم غاس السمحه اي ثريمنا ماشي يمكن واحد غادي يمكن ابري اسمو لا ديك انت مسكين في سيناء كرد الحي كردينا ناشو انت ابر من ولا كني يودا فيراني يفرح مليح باش كني هذا يروح خارج الضربين اسلني بلا ديكوفير ديال الحاجه يجي كي تسمى زاس كنا خدمين الشام انت واسي خدمين شمس بيستمولتي كي خدمين الشام الكتيبه كيف نتاع في الحيض انا في الحيض بيان بروبر نيت خدمنا ولا تاكل عادي اثر مازال جد ترى كاع الشمس راح انا نخدم الفوتينغ سينا ابري الا كي شطح كي مازال شحال مازال شويه دونك وين راني ميكوفا الكتيباني يضرب لي سي انتردي يروح يشتكي على الجدرانيين باش زاد ولي كرا سني اقل خدام دوتني ابري حوسن فلاش لان كي عرفت ماركير وكنا عرفت ماركير تشيني اون طونك فيش شهيد دونك ا ليبوك ابري انديبوندونس دونك شحال عمرك 76 21 باش تحصل الراسيزم هي غير اون طونك فيش شهيد نورمالمون ساندي تقزيبنا ولا شويه انسيت سويت تكيم زعما الحكومه تكيم قراقه الانسان يمجو هذا توزعنا قرناس نكوني نعوهد ويدي موثن لا وسلمان جدا حسيت سبعت دونك جو سي با كي تضرب قصتك كي تحس لك تشني على ليبوك لاج دو 21 اون ابري تو سكيت اين صغير كلي الراسيزم صغير اللي كاين جامي ياك الحكومه كاين اكسيز دير زراب بين متوحقه وزريغ تقبالي ذاكي اشو سخدمن زرا تسمى ديجا قرا ديجا تكتبين ماشي كنا ارمي بغينا نحبس خاطر كنت ديجا نهضر ديجا تسعى لاسوسياسيون نهضر تسمع نتمسقسين صرابيه لاسوسياسيون كي نولد نوع العبورات بسعادة محمد عرب غيسوي 1973 يديروا 1973 يعدد يقول بنا في الجندوج يبدا على طاقت 1973 توا سميث يخدم مليح وقتاش يموت يبدا على طاقت يخدم تعرف الطاقتني اشوف بسعود محمد اللي خدمنا في الالفابي بربيع سكي وساني تسمى الله وساني ابري نبدو كلها ابري نبدو كيون ابري اذا قلت لنا ابري نلحوها ابري تمسطي ابري شويه ثوابي يعني نعطيك نسعى نعطيك في الراديو وساني يقول في طنجة دي فرنسا تهضر القبايلي طنجة نكون يا فرنسا باش راديو طنجة يا مرة دي كراتيان خبار الخير خبار الخير اللي كراتيان بصح يقولوا ساني تسمى تقبل فيك المثلث تسمى تلقى لنا عندي لو ولا تحجات انا مبغيت وكبرس زيك نتدي فيها في التقبيل ذاك بون اي لاسوسياسيون كي تخلق اسك الحكومه زرايس اسك سي لاسوسياسيون اوفيسيال ولا جيان ماشي خاطر مي تقارن نسعى لاسوسياسيون لاسوسياسيون دونك سي لاسوسياسيون ولا فين وزواج هي زواج محساعد والاسوسياسيون اللي تسمى اورغانيزي نخدم مي بعد اورغانيزمون ديالي صدق ساعه بين اسوسياسيون سكرات
بعض وسالي وسالي سلام وتخمط اي وسالي ما تخمم لاسوسياسيون سي اونيكمون دون لو كادر لي جي ا لا لازم راه انا بوكا هكا كيستي انا اسوسياسيون نتغني نخدم ما الى ثلاث التياتر ولاش نقول خدمه نخدم ولي فرحان في الخدمه القاعدين نخدم قلنا سميس قواج ديال المشي بارتيكولارمون ديال لاكوز نخدم ديال التياتر ابا وستاني في المدن لا كولتور ما نروح تغشي صنعة تصواب ظلمنا في الانسان والسكسية شوف باش ندير الخدمة والله مليون ندير الخدمة انا اثوابي من كامل ما كي غنبوش يخدموا لقي وجه مع بارتو واش ندير الخدمة الو وسيري ديجا الحكومة تويا نسير مغني نقول هي يا نقارد لا اسفلوني اما سنيسان كلمسان كرداسان سلك كل شيء الو سيري ديجا لا ديجا نهكا ديجا نهكا إما الناس تمسبن دي مال هذا شويه يعني كل شيء وتنكت بعض انا عافيه كان ديك الشم اريد بلاصه ونعملكم قران وكلوا قال لكم يسعى في اللي بادين القران ابروتك لنا الماكله ادفك الماكله صفناها وقال صفنا بري ابروتك لنا بسنتنا من اول تفكير اشي ما نضيد غابة الحالية هكذا ثكني تسمي حسن يعني كيزدنا خاطر كيلي وين تسمى لجن دمور تمشي شهيد كان 10 طبيعي اكثر لكن اللي مونستر ما قال سيدي مونستر ولا سينا بري ابر ثمديتني في بري لاصال ابرا نروح على ريوت لاصال نديرو فيها يون كازو إما خلافي سميس فهمت إسادات على الباسين الحبس يون سيد ماروكان يسعى 70 سنة ديال العمرس يخدم ثلاثة في الليكيني أبراي يتسالو الصارف يخدم في ثلاثة فيها جبال تسمى البيرسوناج ديالو يعجبني ثاني كيجي ولا كيخدم كل جسم ديالو أبراي إلا عندك يون دا جورناليست بغيت يخدم قلنا في التلفزيون لا سويس ندير اكل صوب بدايه ندير سوق الثرى السماء فوق جما كل سوق فينالمون ليش روح غورصا امغار نروح غورصا الماروك كنت تدير في ثروذند روح تحوس وفيها الموت اشتباه كثني تكتبها غير إلا كتبت لأن إلا حبس كتبت موزران بتفضنا خاطر كتبت الصعف خطر في راني تسديد لسكوير في الزدار كنا في الجزائر تكس كبر عارفين تسمى استعرف تاع حبل لنا في هذه اللي كتسفغا وبدا في الماروك اسمي برا روح على نايت روح مثلا الماروك تاوذنت حوس عليها ندي موت وكنت راسك كثرتني قطر غير مي با التيترينس ابور في غير مي با وين تسمع يدفكنا الى روسين واحد شنو نقول شاكي قلت في اسم مغارق مسيو في الاستزمات برضو حوس فيه الانترنت حوس كونتاكتي ون تاروذ لكن ابار ني غاسلو كلي مي توجور فارا مسو مير جورناليست من القران ولا عندك جورناليست من القران يخدم نقول في لاسبيس التلفزيون كيف تاو لا باسيون ديال خمي ديال الحاجه انا كي افيت كتمسك تقدر وخلا خلا انا قام قرورس وسلم بالله ورسوله المحل وغير او فانا اثقل ما يجيب يحبسوا كل شويه نوثي لا يحبس دينا اي غلط نطمع الحبس الو ني تسمى الماروكات وسالني استاذ الى تاع لي بينو اليني ابري يخدم دان لارتيكل يمكن كونطا بوم ديال 10 ابري لا كنت داري دونك الحبس دونك ميم الحبس تقرند شويه كل شويه الحبس الحبس كاع سميت فراغ عندنا لو كانوا فيها خاطر اسمي فيها العباد العادي
ابري نهار ندير شو تاكل شو الماكله لا ولا شو سيدي ولا شو نحسب ابر سميت ذاك ابر سميت سرحان ام كي تسرحان تهدد شرع انا ليبرتي بروفيزوار ابري كل شهر نتواج تسمى خدمه لنا في التيروغاتور نشور ابري اون 84 هذا شحال فينا نزلنا شي 84 ابري فلان اللي زبو كا ولا في اليونيفرسيتي